السلام عليكم. فيديو جديد ان شاء الله. خرجه واحد النهار للسوق ديال المرجة اللي كيجي في زواغه، جيت زواغه تما. غنخرجوا ان شاء الله نشوفوا السوق كي داير، surtout بعض الاراء والافكار اللي راجت من بعد القرار اللي خرجته الحكومة 13 في هذا الشهر، اللي خرجته الحكومة قلنا 13 في هذا الشهر، اللي كيمنع باستيراد الاثاث المستعمل، ال électroménager، المسائل المستعملة اللي برا. 90% من المسائل اللي كانوا كيستوردوها هادو الاخوان الجالية اللي كيجيو من الخارج، 90% من المسائل منعوها. نشوفوا نستقوا بعض الاراء ديال البياع والشراي، نشوفوا الارتسامات ديالهم حول هذا القرار، نشوفوا شنو كيقولوا. والسوق خلاص موجود هنا. انا كما قلنا هذا ال rond-point ديال مرجان، كنزيدو كندخلو على حديقة الطيور وكنمشيو نيشان مباشرة كنمشيو في السوق. هادو بالنسبة للناس اللي بغاو يعرفوا الموقع بالضبط ديال السوق، رجعوا الفيديوهات ديالي القدام اللي لحتهم تما، راهم فيهم النعت بالضبط، الطريق بالتفصيل. يلا حنا نوصلوا للسوق ان شاء الله ونكملوا الفيديو. خوتا حنا وصلنا للسوق، مشينا عند واحد السيد صاحبنا عنده تبارك الله السلعة زويونه ونقيقيه. هادي كاين هادشي ديال ال électronique بزاف موجود تبارك الله. وشاكوش فيه، شوفوا شنو هاد الشاكوش هذا. عنده هاد DVD يات portable هادو. عنده هادو اللي كيشارجيو الطوموبيل، هادو كاينين هادو. كاينه هاد الوصلة ديال الضو، هذا تبارك الله عنده سلعه نقيقيه بزاف كاع. اللي بغى العنوان ديالو، اللي بغى التليفون ديالو، راه صاحبي تنعرفو. عنده هادو شوفاجات ديال السخونيه، عنده تبارك الله سلعه نقية بزاف ديال الخارج. الرياحات هادو كاينين الباتريات ديال واحد les aspirateurs، اللي محتاجهم راهم واخا يقلب عليهم ما يلقاهمش. كاين هذا وكاين هذا. كتعلقها في جنب. باينة باينة. فهمتيني؟ كتعلقها في جنب ولا باقي خصني نشوف الخدمة ديالها كي دايرة. هانتوما كما شفتيو السلعة هي نقية بزاف، موجهة للطوموبيل. اللي بغى هاد السلعة واللي بغى يعرف بلاصتها يتصل بيا، ماشي مشكل، نعتلو فين ونعطيه النمرة ديال السيد مباشرة. شوف هاد الآلة هادي، هادي nouveau، آلة ديال الحسانة جديدة من جدادين كاع. اش ديالها؟ هادو طابليطات. كاين هاد ال iPad هادي، شحال هادي نور الدين؟ ها هي هادي ب100 درهم اللي بغاها، راه شاعلاش ولا اني شوفي tenter la chance ديالو معاها. هادو كاينين afficheur ات ديال التليفون حتى هما هادو مزيانين، اللي كيفهم لهم راهم رخاصين خدامين ناضيين. الطابليت بانت لي مزيانه 100 درهم اللي بغاها، هي هادي. هادي اللي عجباتو اللي صلحتو يتصل بيا، 64 جيجا مزيانه هادي. سياسة هذا i7، ها هو هذا الشريطة ديالو نقية. كاين ماكن ديال القهوة، هذا كيطو اللي بغاة. كاين واحد القيطاره هي دي حدادات. المهم موجود الخير كاين. شحال هادي؟ هادي 3000. هذا كرتون ديال الشارجورات، العجب ديال الشارجورات، فين اللي كيقلب على شي chargeur بالضبط يلقاه هنا. هانتوما هذا هذا هذا. المهم عنده الخير الدريري، هذا موجود عنده الخير. كاين هذه ديال البيديكور ديال العيالات فيها الريوس كاملين. ها الكرتونه ديالها. الزربيه، الثلاجه، البوطه. هادشي اللي البارح هاد ال vacances نشري من عند السلعة، طلع لي قال لي راه هادشي حبسوا، عيطوا لهم تم، رجعوا الدراري من الخزيرات، عيقوا والله الا عيقوا على عباد الله. اللي جاب السلعة. السلعة دابا اللي داز وابتداء من 2024 ممنوع الزربيه تدخل. L'électroménager كامل. الصباط ممنوع. الخشب. الصباط ديال الخشب. الخشب خلاوه شي مسائل بسيطة وصافي. جديد وعشر عليه. واش غتعشر الشريف؟ ما صالحش. هادشي ما يوليش. الناس مساكن هي كيترزقوا الله. باش تدخل انت الجديد الله ياخذ الحق فيهم. تاخذ انت تدخل جديد تعشر، تخلص عليه 20% ديال TVA. وخلص عليها. ما صالحه شيء. والله الا صيفطوا القرار دابا تيخليوهم يدخلوا. اللي دازوا تيخليوهم يدخلوا. اللي دازوا دابا تيخليهم، حيت ولاني القرار تحط 13، القرار تحط في 13 في هذا الشهر هذا. كيوريوه. باغيين والله الا باغيين يجوعوا عباد الله بالله. شوف شحال العائلات عايشين من هذا الشيء. دابا الناس فين يمشيو؟ يبيعوا يشريو جديد، شكون اللي يقد على الجديد؟ غتمشي تشري مولينيكس جديدة ولا تشري حاجة ما يمكنش. شحال ديك مولينيكس صاحبي؟ هاد بوش الله تيقول فيها شي 300. وعلى الله. بلاص كطلع لهنا كتخرج للسوق ديال الخضرة. السوق راه كبر، ولاو الناس كيفرشوا بزاف، نهار على نهار السوق كيولي عمر. يعني ولا عليه الاقبال شي شويش. دخلوا الدراري كلشي واقيلا ياك. دخلوا الدراري. دخل البارح صاحبي واحد راه سلعته فين هي يدخل غيدخل حتى ساعة المكانة قل ذاك النهار راه يدخل. لا يدخلوا دابا عرفتي شنو غيوقع. لا والبارح دخل واحد اصاحبي. غيدخلوا اصاحبي. غيدخلوا ولكن شو تدريجيا. شنو هي؟ تدريجيا يعني من هنا لراس العام. اريدك فلوس تزاد فلوس وصافي. المغرب كانوا الديواني كان الديواني كان كيخدم بحال دابا عامين عاد كيصور فيلا، دابا غيبقى يخدم شهر ونص شهرين غيصور فيلا. صافي سالينا. 100 درهم وبرخه برخه برخه ماشي ديما 100 درهم 100 درهم وبرخه برخه برخه فرصة ماشي ديما 100 درهم 100 درهم 100 درهم سبرديله 100 درهم 100 درهم سبرديله اليوم فرصة فرصة وفرصه سبرديله اليوم ماشي ديما صول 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 دو لامور. 100 ريال 100 ريال 100 ريال 100 ريال 100 100 كلشي كلشي صبر عليا 100 طبيعي 40 والزجاج 40. انا سي اسامة تحياتي. لا بخير صحة كلشي الله لاباس. يسهل امرك. بخير بخير. دير مع الام. ايوا حنا هذاك شاعر. ما كيتشارجاش. لا بحجر. لا شاعر. كاين شي واحد كيتشارجا واخا. بخير بعدا. الله يحفظك اخي عزيز. نعم سير سير. ايوا وليدات لاباس اخي عزيز. غادي غادي. سلام. ايوا تعيش. البركة. باغيين يجوعوا عباد الله. هاد السلعة الا ما خلاوهاش تدخل شكون غيبقاو يترزقوا؟ لا صافي. العالم كيبيع كل شيء شيء. دابا الناس ولاو تما عندهم ما يخدموا، ما عندهم شوف شي أخويا. يترزقوا الله. عجب. ها ها جو عباد الله. اسمع اسمع، وخدمه ما كاينش. ما كاينش الخدمة اصلا، الخدمة ما كايناش، كلها يخدم واحد كيخرج يترزق الله يشري بياسه ويبيعها. ويبيعها. ومشكون هادو كيجيو من برا كيدخلوا داكشي القديم، الناس كتلقاش، الناس ما قاداش تشري جديد كاع. لا ويلي. ما قاداش تشري أصحاب جديد هذا أخ النوش. والله ما قاداش تشري هذا جديد النوش بالله. خرج على كلش. والله العظيم الا خرجوا على عباد الله. خرج عليه. هما حابسين الدراري حابسين. ما ما كاينش. يدخلوش راه اساسي راه ما يدخلوش ما يقربوا. يدخلوش، لا، والو. راهم لان صافي وصلوا معاهم بركوا عليهم وبغاو يركعوهم، هما ما يركعوا لهمش ما يركعوا لهمش، الاساسي. بغاو يدخلوا في لاسينيسيس. ما الاساسي ما يركعوا لهمش. دابا الناس ما دابا بقاش. هادو اللي جايين برا، البارح مشيت نشري واحد السلعة، قال لي راه السلعة قلالت ما بقاتش تدخل، غلا الثمن، طلب لي الثمن ما كاينش اصاحبي. خيال. والله ما كاين بالله. كوكوط كيطلب لي فيها 400 درهم 500 درهم، قال لي ما سقاش، قال لي ما سقاش السلعة تدخل، والدراري صحابي حبسوا رجعوا. وهذاك دابا هي قرار واحد كينوضوا الفتنة في البلاد. البلاد. والجديد كي قلت سيد سعيد. والجديد هيغلى automatiquement، دابا الجديد هيغلى. هادو دابا اللي كيدخلوا الجديد ديالهم غيديروا الثمن اللي بغاو. وانا فين قلت لك والله تيغلى الجديد. غلا. والبالي ما مباشر غيبقاش. على بالي غيبقى يتفقد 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 تما يبقاو شي. عطيونا البديل، عطينا البديل، ما كاينش شي، عطينا ديرنا شي حاجة بديل فين الناس يتمشغل والناس تبيع وتشري. الناس راه خصهم وكلشي يهبطوا، غالي. خصهم يهبطوا للسواقات ويهبطوا يشوفوا الناس كي عايشين، ويمشيو للسواق الشعبية لا ويمشيو شوف ما يشوفوا. كيمشيوش. الخضرة غلات، كلشي كلشي غلا. غلا. والله لا. لا لا. والله لا، العظيم لا، شي الا حاجة. زيروا على بنادم وحق الله. الله يحفظ الرمز دايما. 10 درهم يلا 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 10 ديال زيد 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 1000 فرنك ربي كيخلق كل شيء. زيد 10 ديال الدرهم يلا 10 ديال الدرهم اليوم 1000 فرنك اليوم. هلا قطر الرجال. انتم السوق كبير تبارك الله، راه ما يدار فيه كاين ما شحال هاد الغلا يا حبيبي؟ هادي شحال دايرة الحب؟ كامل pièces ديالها ولا ما؟ complet. لا قديم هذاك راه انتيك هذا. مازال فيه شتي. شحال واصله هذا؟ جديد ياك؟ باين. فاش خديتي الاخر عطاك راه مزيان الراس العقاري والله الا غتكون مزيان حتى 9 الليل من النهار ديالو 90 زول 10 دراهم وصافي كليتي من عندي زيد خذ يدير داك 90 وصافي دير 80 يلاه وسير يلا 80 درهم 10 دراهم سير خذ. صافي بزاف تقول لي بزاف. مقطعه هذيك راه الطرافيه، هذاك 70 درهم. 10 دراهم ثمن التالي هذاك 5 دراهم. جوج ثلاثة فيها 10 دراهم، راه شحال ما درتي راه صافي، شحال ما درتي راه فابور. 10 دراهم راه ما عندك ما تشطر فيه. شوف هاك السوق هانتوما كما كتشوفوا عامر بزاف، كاين الناس تبارك الله، كاين السلعة. ما كانش كيعمر بزاف ولا تيعمر، يعني بدا تيتحرك السوق ديال الزواغه شي شوية، بدا كيتحرك. ديك la caisse خدامه شريف؟ خدامه، خصني ال chargeur ديالها مشى ليا. بال chargeur، transfert. Transfert ديالها. شحال دايرة؟ خويا تدير 60000. ياه. 53000 مازال هاد السيدة ديالها. مازال باينة. بالنسبة لمالين الماتر، ها هو كاين واحد ال parking هنا، حط الميتر ديالك وسير في حالاتك مزيان مأمن ناضي. الا خصو شي chargeur ديال شي visseuse لا شي حاجة، هاد السيد اختصاصي هنا ديما كيكون رسميا، هذا سنين وانا كنشوفو هنا اختصاصي في هاد الشارجورات هذا. شحال فيها الزربيه يا حبيبي؟ فيها شي 2 على شي متر و40. شحال دايرة؟ 8000 ريال. الصوف هذيك ماشي. ايوا حيت كاين واحد التخوتينات فاسدة، la ferraille اللي صلاح له la ferraille راه كاينه. خوت انا خارج من السوق، خديت لي هذيك الشيء اللي كتب الله تويشيه تفيتفات وصافي. هانتوما شتيو السوق، شتيو اجواء، شتيو الارتسامات ديال بعض البائعين اللي باعوا، شتي الارتسامات ديالهم، كلشي ساخط على الوضعية. يلا ان شاء الله فرصة قادمة في سوق اخر ان شاء الله.